Bonsoir tout le monde. Le live de ce soir, الله يكثر من الطنوها باه نعيشوا حنا الفايقين. هذا مثل شعبي، الجزائريين الكل يعرفوه. ربي يكثر من الطنوها باش يعيشوا الفايقين. بصح j'aimerais bien préciser que الامسيه هذه، l'après-midi هذا، je discutais avec un ami جزائري عايش في تولوز، هو اللي عطاني l'idée تاع ال titre هذا، الله يكثر من الطنوها نعيشوا حنا فايقين. Bon، اللي ما يعرفش واش هي الطنه il peut pas être algérien tout simplement. Voilà, donc on s'adresse aux Algériens. Je suis en compagnie de Si Ahmed Bouakaz comme d'hab. Donc moi, parfois, je l'appelle Monsieur le Président, mais en tout honneur, je l'appelle Monsieur le Président parce qu'il était président du CRN, il était coordinateur national du GUN. Malgré qu'il a démissionné, pour moi, il a la stature d'un président. Donc هنايا, mais réellement, nous sommes deux militants nationalistes, patriotiques. Nous n'appartenons à aucune mouvance ni à aucun parti politique. Nous sommes juste des militants. Nous sommes militants de quoi? Nous sommes militants du devoir de vérité. معناتها واجب الحقيقة، واجب قول كلمة الحق، واجب الحق السياسي، وكما نقولوا حنايا التنوير. عندنا واجب تنويري. Donc Ahmed, pour toi التنوير c'est nous avons un devoir d'éclairage ou d'éclaircissement ou d'éveil ou d'orientation ou, si tu veux, de guidance. ما عليناش. Donc اليوم الله يكثر من الطنوها. انت عميل تضرب على جهتين وكيلك ربي. انزو شط. Oui، انا عميل نضرب على 10 جهات ماشي جهتين. المهم كاينه جهة ما نضربش عليها، جهة الحمير اللي زيك. Bon, oui, bien sûr, ça commence très bien. En fait، انا خيرت الوقت هذا باش الناس اللي تتبع زيطوط تكون تسمع في زيطوط، والناس اللي تتبع عبود هشام تسمع هشام. En fait، pour éviter يجيوني الناس اللي يتبعوا الاخرين، parce que انا نهضر مع الناس اللي تبعوني انا، اللي قادرين يفهموا. Donc je réponds à كارالي فريد، قال لي الكل يكذب الا انت وجماعتك، ونقطة استفهام ثلاثة. نقول له oui، الكل يكذب غير انا. ونقول لك روح شوف les lives تاعي من 14 جونفي 2018 الى اليوم، الا كان لقيت الكذب. Donc ما سوبريميكش، نخليك ربما السؤال تاعك. الدينار طاح، على بالنا الدينار طاح. شوفوا دوك نولي لكم la catastrophe économique. وسي احمد بوعكاز بحكم انه رجل مال واعمال اوروبي ماشي جزائري. احمد بوعكاز c'est un homme d'affaires européen, ce n'est pas un homme d'affaires algérien. Il a la nationalité algérienne, mais tout son business, il est en Europe. Il connaît très bien le marché de l'agroalimentaire. Donc, أنا ما نعرفش خير منه. Il va en parler tout à l'heure. عندي juste une question راح نجاوب عليها. جاتني في ميسنجر en fait، وقلت للسيد باللي راح نجاوبك عليها. J'aimerais bien revoir la question. Le bonhomme اللي طرح لي السؤال، لكن ما لقيتوش يا خويا سامحني. والله je suis en train de chercher. C'est pas mardi، على بالي جاتنا اليوم. Jeudi، vendredi. ماشي هذا. Pardon، سامحوني. Oh. مساء الخير الياس، هذا اسمه الشيخ. مساء الخير الياس، لماذا لا يتم استغلال الحملة الرئاسية في فرنسا من أجل فضح السلطات الفرنسية المتواطئة مع الأنظمة السياسية الديكتاتورية وكشف تواطؤها معها أمام الرأي العام الدولي؟ وشكرا. Je reprends. Donc السيد طرح عليا السؤال، الناس تاع فيسبوك اللي تقصت la communication parce que وصلت la question تاعو، سامحوني، je maîtrise pas vraiment فيسبوك يا جماعه. Bon، اللي ما عرفش واش معناتها الطنه، الطنه نقصدوا به بالجزائريه débile، المهبول، المخلخل، البغل، الداب. لكن الطنه حقيقه هو هذيك الحديده اللي في ال port يربطوا فيها البابور. Donc باللغه الجزائريه الطنه voilà البهلول كما قال كريم بلا. اولا نجاوب السيد هذا قبل ما نروح للمواضيع نتاع الكذب، وهذا علاش نجاوب الاخ هذا الشيخ، لانه هذا صم الكذب، ça veut dire c'est le cœur du mensonge. Alors تبعوني مليح هادو les auditeurs، الناس اللي يتبعوا رحماني ويتبعوا le CRN وسي احمد بوعكاز، الاخرين ما تهموناش يا جماعه. الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم، الله يعاونكم، ما نسحقكمش. نهضر مع الناس اللي حابه تفهم. نجيو مثلا نديرو مظاهرات كبيره كبيره ضد فرنسا الاستعماريه من اجل الراي الدولي، pour l'opinion internationale. Là سي احمد بوعكاز après il va commenter. C'est qui l'opinion internationale؟ C'est qui؟ بوركينا فاسو، البنغلاديش، الهند، la Corée، les deux كيما حبيتو، nord و sud، ما يهمش. C'est qui l'opinion internationale؟ Japon. C'est qui l'opinion internationale؟ على بالكم شكون l'opinion internationale؟ هي اصلا الدول الاستعماريه، فرنسا على راس اوروبا والانجليز وامريكا. هذه هي l'opinion internationale. Donc دير السي شيخ مظاهرات باش تفتح فرنسا امام الراي العام الدولي. وفات الراي العام الدولي هو في حد ذاته استعماري. Ce que vous appelez l'opinion internationale هما بعد c'est des colons. Tout simplement. هذه هي، c'est des colons. Donc كي تشكي بفرنسا، الناس اصلا زي فرنسا. واش مسني يا مسيو شيخ؟ هذا واش حاب نقول لك انا. على هذه الناس نتاعنا نسمعوا معارضين وكتبنا للامم المتحده و les droits de l'homme.